السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المتابعين الكرام، أنا أسأل الله خواطركم بالعفو والعافية. يقول الشاعر أبو طلق البشري، يقول: سامحت كل البشر وزريت سامحك يا قاسي، كل ما تذكرت ما سويت حطيت يدي على راسي. الله يسعدكم ويأنس خواطركم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الكسرة لأهل الهمم العالية، وهي كلام أستاذي وابن عمي رحمة الله عليه حمدي العصلاني. يقول حمدي: لما توشحت بالهمة ولبست ثوب الصبر ضافي، فعلا توصلت للقمة وشميت عطر الهوى الصافي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهذا مشتكى قديم لي وجهته لكذا صديق، ورد علي الشاعر محمد حمدان الخطابي أبو عزام الله يمسيه بالخير، وكذلك رد علي أخوي الشاعر عبد العالي بخيت العصلاني. أقول في الكلام: سلام وابغى الجواب الدسم، وثنيه من روض بستانه، كيف امنع اللي بقي من قسم للقلب فوداد خلانه. قال ابو عزام: تقلط على داس مات الوسم، علي ياتيك برهانه، تحكم على اللي ظهر في الجسم، اما الخفا من سلطانه. قال عبد العالي: ترحيب يصل لكم بالاسم، يا من على فالملا شانه، خلك سياسي يراعي حسم، لو كانت الروح عطشانه. وسلامتكم.